انا يفضح عينك رسميا، يفضح عينك. انا يعني مستحيل تلاقوا انسان يعني عنده درجة تقرب من الناس بيحبوه قدي. ليك ما بنضحك اشاعات. لا، ليش مبطل تجيب العيد باللايفات؟ لانه انا العيد. شو الشهادة اللي معك؟ ذكرني. شهادة أن لا إله إلا الله وعالم في مجال الموسيقى ومحلل موسيقي. قول اسمي، اسمه HO 44. شو قول باسمك؟ بتحسها مركب كيمياء. انا شو قول باسمك؟ انت هربان انك شي كتاب كيمياء مثلا؟ HO 44 شو؟ خذ على المركب. كنا ب HO 44 صرنا ب NA. بتقلي قول اسمي، اسمك NA، NA. قول اسمي S شخطة، اسم ماركة بودرة. هاي S شخطة، هي لازم يحطوها على ال keyboard تعمل نسخ. S شخطة كلمة سر GTA، S شخطة. ليه اسمك S شخطة على الانستغرام؟ صراحة أنا كنت ناوي أجيب لكم ايفونات، بس الحالة ضيقانة. عن جد الحالة ضيقانة يا جماعة، وأنا ما معي آكل. Okay. فلازم نحن نوقف قدام بعض مع بعض. شو سر النكحة اليوم؟ الراحة النفسية. No! God, please, no! No! شو بتهديلي إذا نجحت؟ هون حطنا الجمال. كف على نيعك، عندك السنة الثانية شدي حالك وزبطي أمورك وخدي break صغير، عندك سنة ثانية تسوي عمرك. شو بهديكي؟ شو ختم؟ شو اخترعتي الذرة؟ قال شو بتهديني إذا نجحت؟ عشان ذكر أنا ما كانوا يتذكروا عيد ميلادي لما كنت بعمرك. يعني أنا ما كان حدا ينتبه لي بالبيت غير إذا كلخوني نجمة. هون الأنسة كانت تحط لي نجمة إنه أنا هلا اليوم جاوب منيح، تكلخني نجمة هون، تعرفوها هيدو على الطباعة. في وحدة كتبت أمي بتكره، الله يعزها. ليش عملت؟ والله هذا وش إنسانة بينكره. انت اكيد مبالغة ومأوفرة بأوبرني الشامي، طول اليوم حاطة اغنية وعايشتيها قدامها، نطحتك كرهتني. لا تعملوا هيك. طب اخوي، طب اخوي امهاتكم هلا اذا كرهتني شو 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 هلا شو بدنا نساوي؟ طب انا اذا عملت حفلة وقال لك امك لا الشاي ما بتروح على حفلتهم، شو شو بصير؟ اخوي ما بصير هذا الحكي. اشتري لي مرسيدس اخوي. انا ما حق مرسيدس، بتشوفني قاعد فاتح لكم live برشح حدا باعه بحربة؟ What a question. لا اجيب بحربة عبود ومطبخ مقلوبة، اخوي طلع من حياتي. ها؟ طقم البنطلون مع المروحة. وليه؟ شو هالنكتة؟ بس ولا قلنا لك احكي بس مو هيك. عنتور، بس اذا بتحكي بغير توقيتك عاملك على ملوخية. ها؟ منتفك وعاملك على ملوخية اذا بتحكي بغير وقتك. يلعن بيت المجانين يا زلمة.